السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا لاباس عليكم. واليوم راني ندير لكم المسكوتش. كاين اللي يقول مسكوتش، كاين اللي يقول تحبولت. واليوم عندي جبت شوية ربعات البيض على حساب العائلة ودرت عليها المسكوتشو. كي يجيك الضيف على دقيقة برك، ما على بالك كي يجيك الضيف ما كانش الكاطو في الدار، إيه ليك لا تحبي تشربي القهوة انتيا وولادك، دير واش الشي اللي عندك في الدار. عندك ربعة بيض دير ربعة بيض، عندك خمسة دير خمسة، عندك ستة دير ستة، ودير عليها المسكوتش يجي يهبل يسخف. شيتكم ان شاء الله يا رب العالمين في الجنه. اليوم راني غير انا وحده جارتي جات عندي، نقول غير نشرب القهوة مع بعض. وانا موالفه كي تجي عندي كي نروح عندها نشربها، كي تجي عندي نشرب. قلت لها راني اليوم ندير المسكوتش تاع المقله، ودرت شوية ربعه البيض ودرت شوية الملح. الملح هو الاول، عفوا انا نسيت نقول لكم على الملح. ودرت شوية الفرينة ودرت شوية الخميره تاع الكاطو. نخلطها، كي نخلطها تخلط مليح مليح باه هذيك الفرينة تجي مغبره، تجي مخلطه الخميره تاع الكاطو. درت هكذاك المغرفه القهوة درتي فيها، ومن بعد نخلط هذيك المسكوتش نتاعي، نخلطو نخلطو حتى يخلط مليح مليح مليح. نلوحو في المقلاة ولا كيفاه نخلط، يجي يسخف، يجي يهبل مع القهوة. كي يجيك الضيف على دقيقة هكذاك ما على بالكش، كي يجي واحد جارك هكذاك ما على بالش ليك ولادك وراجلك، دير هذه على دقيقة يشرب عليه القهوة، يخرج فيها على روحه ويروح يحوس يشرب القهوة يجي مريح. ولا كيفاه نخلطها ونجي نخلطها مليح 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 باه الفرينة هذيك تدخل على بعضها. نخلط مليح مليح، كاين يخلطوا ب le fouet، كاين اللي يخلطوا بالمغرفه. انا نخلطو غير بالمغرفه ونروح نزيد المغرفه واحدة اخرى. انا دروك درت جوج مغارف ونص نتاع الماكلة نتاع الكبار. دروك نزيد نخلط. تابعوا الفيديو حتى النهائي وتشوفوا واش ندير فيه كل جديد. غير تجي تسخف وتهبل، روعه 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 حتى فيني. ولا كيفاه نديرها، نتبع نخلط المسكوتش نتاعي. كاين اللي يقول تحبولت، كاين يقول مسكوتش. احنا ما عندنا نقول تحبولت، ما نقولش المسكوتش، نقول تحبولت. ولا قلت له غير نشاركها مع خواتاتي مع خوتي. واليوم كيحبوا يشربوا عليه القهوة يشربوا هو له المقله نتاعي. وكيفاه جات المقله نتاعي حاضر، ضحكوا على المقله نتاعي هذيك اللي نحبها. كي ندير فيه حاجة نقلي حاجة، ندير فيه الحوت، ندير فيه البطاطا، ندير فيه كشتي حاجة، هذيك اللي نحب انا، هذيك اللي عجبتني. وما عندي المقله واحدة اخرى نقول ندير هذا، انا نستعمل هذه اللي نستعملها، اللي موالفه نستعمل هذه، نستعمل هذه. ولا كيفاه ندير المسكوتش نتاعي، نلوحو الفوق المقله يقلي، نقصي النار، بلا نقصي النار قليله. النار لازم واحد هذيك المسكوتش نقصي النار باه طيب بالعقل، كي طيب تجي مطيبه. ولا نلوحها فيها المغط. ولا المسكوتش نتاعي كيفاه يجي حمر حمر يتحمروا، نزيد نحركها. كي نحركها تولي طيب. ولا راني قلبتها في جهة واحدة اخرى ثاني تطيب في جهة واحدة اخرى بليجي، ونقعرها بالفرشيطه تجي تسخف وتجي تهبل. المسكوتش نتاعي راهي روعه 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 روعه. ولا كيفاه نقطعها باه تطيب داخل، كي نقطعها حتى ندخلها ثاني تطيب داخله. ولا كيفاه ندير المسكوتش نتاعي، انا بالغير نسخف ندخل ناكلها في التليفون. ها كي واحد يروح يشرب القهوة نلقى باه الحاجة باه يشربها، ما كانش الحاجة في الدار عندك الحل في الدار. ما تديش ياسر دراهم، ما تديش ياسر المصاريف، الحاجة قليله دير فيها حاجة للدار شبح وجهك مع ضياف مع روحك. ولا كيفاه نطيبها، جات تسخف وجات طابت، الله يبارك، نقولها الله يبارك عليها ما شاء الله. ولا نزيد نقطعها ثاني، نزيد نقطعها صغار صغار، ولا نهز الموس نتاعها نزيد نقطعها. ولا كيفاه نقطعها تجي تسخف وتجي ولادي كي نديرها لي ياكلوها خلاص، ما يخليه فيه حتى حاجة، يحبوها ومليحه وبنينه وخفيفة. ولا كيفاه نقطعها، هي سطيبه نقسم فيه. ولا كيفاه نديرها، ولا كيفاه نديرها، كيفاه نقصها. ولا ها او قريب وصلت طابت هذيك المسكوتش نتاعي. ولا على المقله نتاعي، هذيك المقله نتاعي نحبها، هي اللي نحب نطيب فيها. نزيد نقلبها باه طيبني مليح مليح. كي نقدمها على الطبلة ما نحشمش به، تجي شابه وتجي بنينه. voilà كيفاه نديرها. تبعوا الفيديو حتى النهائي تلقاو كيفاه ندير المسكوتش. المسكوتش ساهل ساهل ساهل، ما تعطب روحك ما والو، ما يديك من الدراهم ما يديك والو، الحاجة قليله في الدار دير حاجة لروحك. voilà المسكوتش نتاعي كيفاه طاب، جاي يسخف جاي يهبل. ما تنسانيش ال j'aime، بارطاجيت الفيديو مع صداقكم مع احبابكم من فضلكم، فرحوني بال j'aime. الى اللقاء.